Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, we just a touch of your love, just a touch of your love. السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير. انا صافا الحمد لله. الوغ اللي راهم جدد معنا نقول لهم كامل مرحبا بكم. ما تنساوش ديروا لي جيم اي ابوني في لاشين، وما تنساوش وسي تكليكيو على ديك لا كلوش يعني الجرس باش هكا تلحقكم اي نوتيفيكاسيون غير نحط فيديو جديده. فوالا المهم الفيديو تاع اليوم راح يكون مشترياتي في هاد الفتره. فوالا دونك كاين شويه مكياج راني حطيتهم هنايا في لاكوافوس باش تجيني سهله يعني نوريكم. كاين مكياج، كاين لي برودوي للشعر يعني لي شوفو وي، وعندي شويه حوايج ماشي حاجه مي قلت نبارطاجي معاكم وعلاش لا. الوغ لا بروميير دي شوز اللي شريتها هو هاد لو فون دو تان تاع نوت. دونك فوالا هذا هو لو فون دو تان تاع نوت كيما راكم تشوفوا. لا تانت اللي شريتها نيميرو 02 نوترال بيج، مي ان فيت غلطت في لا تانت، جانيش بزاف ابيض. enfin ماشي بزاف لو كان نخلطو عندي ان فون دو تا واحد اخر تاع ايفغوشي كنت نخلطو معاه صافا، مي لو كان نديرو وحدو ما والمنيش، جاني شويه ابيض على لابو تاعي. وعلاش ما خيرتش لا كولور اللي توالم؟ باسكو شريتو سور انترنت في فرنسا هنا تصيبوه في بوتي بريفي، لو سيت تاع بوتي بريفي ولا فونت بريفي. دونك هادو هما اللي يجيبوه سور انترنت. سينو في الجزائر تصيبوه يدير 185,000 170 175 فوالا. لو دوزيام فون دو تان اللي شريتو اللي هو هذا تاع هدى بيوتي. دونك فوالا لا تنت ديالو هايليك واسمها اماريتي. دونك نورمالمون تبان لكم فوالا با ماهوش تبان بيان فوالا. دونك اسمو اماريتي نيميرو 310 جي. فوالا اصلا نورمالمون عندي الفوكس يا فوكس. بون المهم هاولي كيفاش هذا يتباع في فرنسا في سيفورا. شريتو لو بري شحال نورمالمون يدير 39 اورو ولا 40 اورو، نورمالمون 40 اورو فوالا 39.99 اللي يحب يقول 40 اورو. كونتينيو مع المكياج مع عند ميك اب ريفولوشن ولا ميك اب ريفولوشن. شريت هاد لا باليت اللي فيها اللي ما كنتش على بالي بلي هكذا هي سي دي فاراجو مي جايين كريم. فوالا جايين كريم، مي انا كي كنت شريت هاد لا باليت في لو سيت ما جيتي بات صراحه، ما قريتش بليك سي اون كريم. مي بون يعني صافا عجبوني يعني كي تحطوهم في لابو تاعكم سي ستومب تري بيان، ماشي زعما واعرين تحطوها هنا تقعد لاصقه هنايا فوالا. الوغ ديزولي الا راكو تسمعوا في الغناء تاع لي بيبي، ديزولي ادم كان يبكي في بيتو جيت اوبليجي نجيبو لهنا معايا لا شومبر. الوغ من عند ميك اب ريفولوشن اوسي شريت هاد لا باليت فوالا واسمها Ultimate Blush and Light and Contour Palette 2018. الوغ هادي فيها دي كولور بلوتو دي فار، تقدروا ديروهم كوم فار ا بوبيير، مي هي على باز هادوما سي دي زايلايتر، هادوما اوسي هادو سي دي فاراجو هنايا وهنا كونتور، وهادو هنا سي دي زايلايتر اوسي ولا فون دو تان بودر يعني باش تفيكسيو باغ اكزومبل لونتي سان كيما تقدروا تستعملوهم فارا بوبيير يعني عادي. هادي شريتها باسكو عجبتني سي كو تقدروا تستعملوها بور بليزيور شوز ماشي زعما غير فاراجو ولا. هادي شريتها من لو سيت ديالهم سور. الوغ جو ديزي شريتها من انترنت، كانت دير سور لو سيت تاعهم كانت دير نورمالمون 25 ولا 30 اورو، انا شريتها 7 اورو. اللي ساكنين هنا في فرنسا ويحبوا يشرو يفو فيزيتي طون زون طون لو سيت تاعهم تاع ميك اب ريفولوشن باسكو يديروا دي بروموسيون بريسك تو الطون فوالا. مع عند ميك اب ريفولوشن اوسي شريت هاد لو enfin on va dire ماشي فريمون بلوش مي بلوش هايلايتر. هاولي كيفاش يجي داخل فوالا. جادور لا كولور ديالو هوروزمون كو ما يتكسرش. دونك ندير لكم ان تي بو تشوفوا لا بيغمونطاسيون ديالو فوالا. دونك تحبوا ديروه بلوش تحبوا ديروه هايلايتر، جادور لا كولور ديالو. هذا اوسي كان يدير نورمالمون 9 ولا 10 اورو، شريتو انا ا 2 اورو فوالا. نورمالمون هذا هو شريت مع ميك اب ريفولوشن. دوكا نروحو سيفورا شريت من عندهم هاد لو بانسو راني درت به ديجا ان توتو نورمالمون شفتوه. سي ان بانسو بور لو فون دو تان فوالا، fond de teint liquide, j'adore.
بزاف عجبني. هاملك لي بوال ديالو وجاي شوفوا معود شغل حابط هكذا. وهنايا وين داير هنايا هما هاد لا كولور بيج، معناتها هنا تحطوا الفون دو تان ومن بعد توزعوا به sur le visage. Alors les fonds de teint تاع سيفورا صراحه غاليين بزاف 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 غاليين. هذا نورمالمون كان يدير 30 اورو 29 اورو، مي انا شريتهم لو سيتي كانوا دايرين اون فونت فلاش à 6 euros normalement. Voilà. Voilà. Sinon عندي هاد دو شي لا مارك ماكس اند مور، شريت هاد لا باليت تاع لي كونسيلر. دونك عندكم هذا الفير بلوتو باردون والموف ديروه وين يكون عندكم لي زامبيرفيكسيون، وين يكون عندكم الحاب ولا فوالا تغطيو به. وهنايا هذا جاي شويه فونسي تقدروا تستعملوه بور لو كونتور تاع لو ني. وهذا وهاد لي دو سافا جايين ما فونسي ما كلير. فوالا دونك انا نديرهم كوم انتي سيرن ولا نديرهم في الجفن ديالي في لابوبيير، يعني باش نبدا نخدم الماكياج ديالي. توجور ما عند لا مارك ماكس اند مور شريت 1 2 3 4 5 6 7 8. نروح نشوف ادم يبكي ولا. الوغ سمحوا لي هاد لا فيديو شويه ماشي ستابل، مي ادم راهو شويه مريض دونك انا غير نكوبي الفيديو ونروح. المهم سمحوا لي وخلاص عذروني. دونك قلت لكم عند لا مارك ماكس اند مور شريت 8 روج على ليفر، دونك نسواتشيهم لكم بالواحد ونعطي لكم لي كولور. الوغ هذا لو بروميير سي نيميرو 320 320. هاولي كيفاش جاي، ندير لكم ان بتي سواتش. هاوليك جاي روز. هادوما جايين ماشي فريمون كريمو وماشي فريمون مات، يعني مويان. هذا نيميرو 317. هاوليك سي ان روج. فوالا سي celui-là. هذا لو دوزيام. فوالا لو تروازيام سي نيميرو 339. فوالا هاوليك لا كولور ديالو سي مارون. هذا جادور لا كولور تاع الخريف، رانا بيانتو في لا سيزون تاع الخريف. هاد لا كولور سي 302. هاوليك نديرو لكم جوست هنايا. مانيفيك سي نيود. جادور. هذا سي نيميرو 303 303. هاوليك نصوتيوه لكم جوست هنايا. مانيفيك كولور. ابري عندي هذا 321 نديروه لكم جوست هنا. فوالا هذا سي ان تري نيود دايوغ ماهوش يبان كامل بزاف. فوالا هذا هو. ومن بعد عندي هذا جاي ان بتي بو موف، نحطوه لكم هنايا. فوالا هاوليك سي هاد لا كولور. اي اون ديرني عندي هذا اللي جاي ان روز تري بال، نحطوه لكم جوست هنا. فوالا هايليك هذه هي لا كولور، مي لي فريمون تري بال، ما يبانش بزاف، لي تري ديسكري. فوالا دونك هاد لا مارك ماكس اند مور جو سي با في الجزائر الا تصيبوها، مي هنا في فرنسا تصيبوها في لو ماغازان اكسيون، اي لي بري تاعهم يسون تري ريزونابل. من عند كيكو شريت هاد لو روج عليف، جادور لو باكاجينغ تاعهم دوري مانيفيك. لو نيميرو 01 هدايا. فوالا نيميرو 01. وهايليك لا كولور ديالو un petit peu marronné. ندير لكم un petit swatch هنايا، مي هذا il est très مات. دايوغ راني نديرو طول طون هاد اليامات، كوم راهو هنا عندنا الحال مسحاب وشتا بدات نسيت. ما عند اكسيون توجور شريت هذا لو ريكور بوسي، كان عندي واحد مي جو سي با وين راه تبحر ولا ما جبتوش خليته في دارنا ولا. دونك هاو كلاسيك ريكور بوسي نورمال. هذا جو بونس شريتو 99 سنتيم ولا ميم با 80 سنتيم. اي توجور ما عند اكسيون. اي الديرني تروك اللي شريتو من عندهم، شوفوا لاباط تاعهم شحال شابه، هو هاد لي بايت بور لو كور. فوالا هاولي كيفاش جاي. تنحو لهم هنا لو بوشون. الوغ كان عندهم اللي جاي في لارجونتي وكاين هذا اللي جاي في الغوز. ادم ما بالك طيح ماما بوستوا فيغ لا. دونك تعبزوا هنايا. اي فوالا جو سي با لا تشوفوا لي بايت يطيروا، مي فوالا جو سي با الا يبان لكم طرو مي نسيي. فوالا نورمالمون كنت تشوفوا. فوالا شوفوا شحال الشباب مانيفيك. هذا مليح في العراس كي تكونوا لابسين زعما اون روب هكا دون ني ولا كاك شوز، ديروا هنا في رقبتكم ولا ان بتي بو كوم سا. جادور سي بون ان فات، ماشي تاع كل يوم سا سي سيور. فوالا هذا لو ديرني تريك اللي شريته من عند اكسيون. سينون سور انترنت جي كوموندي دو شوز. كومونديت هذا نورمالمون تمسحت الكتيبه تاعو، مي نورمالمون اسمو ميس روز او تمحى. هاولي كيفاش جاي فيه شغل سنات، ونورمالمون راكو شفتوه عندي في اوبس راكو شفتوه عندي ديجا في ان توتو اللي درتو. فوالا هاولي كيفاش جاي فيه شغل سنات. وهذا سي باش نعمر به لو فيد اللي في حواجبي. وفوالا كيفاش يرسم.
كي يرسم شغل الشعرات. فوالا بالك طيح ادم. هذا اللي تري تري براتيك، شريته من لو سيت على الاكسبريس. ولو دوزيام تروك اللي شريته من لو سيت اللي هو هاد لو فامو طومبون اللي ديروا فيه ادم فتسوار ماما. ديروا هنا لونتيسيرن ابخي تحطوه في لا بوبيير ديالكم، ومن بعد زيدوا تحبوا تحطوا باغ اكزومبل لي بيغمون يعني هذوك لي فار اللي يكونوا جايين تري بايتي وديريهم وتفيكسيهم هنايا. ان شاء الله ندير لكم ان توتو عليه. فوالا دو من عند الاوشون نتوما في الجزائر تسيبوه بارتو. شريت هاد لو فامو ماسكارا تاع ايسونس. فرانشمون سي لا بروميير فوا اللي نتيستي اي حاجه تاع ايسونس، وهاد لو ماسكارا شفتهم هضروا عليه بزاف دونك شريتو. هاي لك لا بروس ديالو كيفاش تجي. ديزولي على لاطاش لا ريفيديتي. هاي لك إلي واو واو واو. جامي في حياتي شريت لي ماسكارا الغاليين وشريت الرخاص، مي جامي في حياتي شفت ماسكارا كيما هذا في الجزائر. جو نسي با شحال يدير، مي هنا في فرنسا تسيبوهم في لي ماغازان اوشون. اني دايره يدي باش ميبانش ادم، يدير 4,50€. هذا en ce qui concerne le maquillage. En ce qui concerne les produits pour les cheveux, شريت هاد لو شامبوان من عند Yves Rocher. هذا سي لور نوفو شامبوان بريانس اكستري دو سيترون اي فيتامين فيجيتال. راني جربته ديجا وباين هنا بلي مستعمل. سي فري كو لودور تاعو سا سون لو سيترون، وجربته بوندون لي فاكونس. il était vraiment top يعني صح ça donne une brillance aux cheveux et tout، مي كي تغسلوا به انا دابيتود ندير 3 شامبوان يعني 3 رغوات لشعري. بان لي شويه كشرت الشعر دونك سكي ان بتي بو جو با اسكو نورمال ولا لا مي ننصحكم تستعملوا موراه ان ابري شامبوان تاع ايف روشي ولا اي واحد اخر وبيان ان ماسك كيما حبيتو. فوالا شريت اوسي هاد لويل اكسترا اوردينير تاع السيف pour les cheveux. هايليك فيها هذه سي pour les cheveux colorés soins supplémentaires de douleur. Voilà donc de couleur pardon. donc هذا يحمي لا كولور اللي في الشعر en même temps يدغاتيها. كي ديروه في شعركم ولا ديروه بلوتو في يدكم سي با فريمون زيت مي ليجيرمون. ادم تحكم بلاصه ولا لا با فوالا بقى على خير سلم عليهم. فتح الباب وراح. دونك هذه هنا في فرنسا تصيبوها في لي غروند سورفاس كيما اوشون كيما كارفور، وفي الجزائر تصيبوها عندي يبيعوا لي برودوي كوسميتيك. شفتها ديجا في بن جراح في بازار حمزه دير 240,000. فوالا اي اون ديرنيي بور لي شوفو شريت هاد لو شامبوان سيك. الوغ لي ما يعرفوش سي كوا شامبوان سيك بارفوا كو ما تقدروش تغسلوا شعركم كل يوم ادم و بلو باغ اكزومبل دوشتو صافي 2 جور ومن بعد عندكم خرجه وكاك شوز كوم سا ومزروبين ما تقدروش تغسلوا شعركم. دونك تحكموا هاد لو شامبوان سيك تخلطوه بيان كوم سا تحكموا شعركم هكا وديروا سا دون اون اودور بور لي شوفو وشويه ينقيهم لو طون يعني اللي تاخذوا لا دوش تاعكم اليز. فوالا دونك هذا ان سكي كونسيرن ماكياج برودوي سوان. الحوايج جي با اشتي غران شوز. شريت هاد لو اون فا دير ان بتي بول كوم سا خفيف. دونك هنا جاي بلا دونتيل ومنقط وهنا يجي فوالا قصير. هذا شريته من بريمارك كان يدير نورمالمون 6€، شريته 3€. شريته اوسي هاد فهمتي اون فا دير ان بتيت روب دو ميزون ولا لي كات اللي يحبوا يلبسوها حجابيين. دونك هنا فيها لا برودري جايه دومي مونش. لا سانتور تاعها ما باليش وين حطيتها والطول تجي تحت لي جنو. فوالا عاود وليت مرحبا بك. فوالا اون ديرني بصحتك ماما سايي ميرسي. اي اون ديرني شريت حاشاكم هاد لا بير دو شوسور. فوالا جايه هنا برودي ما باليش واش راهو حاكمني هاد لي ديرني طون على هاد لا برودري ولا لي فلور جو سي با. فوالا دونك هذا لا بانتور تاعي 37. فوالا دونك هذا شريته من سان دوني بلو مارشي. ما باليش شحال كان يدير مي ليسونسيال كاين تما فوندور لي سولدي كامل لي شوسور شريته 6€. فوالا ولبستو ديجا il est très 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 confortable. et en dernier عندي هاد لو ساك لي ما شريتوش tout de suite ça fait un petit peu longtemps mais ماشي beaucoup longtemps mais شريتو كي رحت لا بلجيك يا با لونطون. فوالا هاوليك هنا لا ماتيير تاعو جاي شغل بلاستيك. كاين اللي يعجبهم هاد ستيل كاين اللي ما يعجبهمش. بور لو بري والله ما شفت شحال باسكو سي مون ماري اللي شراهولي. فوالا دونك هادو هما سكي كونسيرن لي برودوي اللي شريتهم. ان سكي كونسيرن لي برودوي اللي لحقوني الوغ ما عند لا توجور لو سيت توكتولي. دونك هاد لو سو سان كوا فوالا اون فا دير سي ان روج ا ليف فولوتي دقيقه هذا ماما طون rouge velouté brillance. donc had le lip cream m'a été offert par la marque Sephora. Voilà je vais vous swatcher la couleur dialo.
فوالا il est très beau. دونك كانت عندهم une édition تاع لي مات لي ميم كيما هادو، دوكا خرجوا une édition اللي جايين on va dire un petit peu gloss. Voilà. Aussi عندي هاد le kit qui m'a été offert par la marque Merci Andy. Voilà, donc c'est des gels désinfectants pour les mains. Vous avez comme plusieurs couleurs où chaque couleur représente une odeur. J'adore. J'ai reçu pas mal de fois من عندهم ومازالني يعني ما كملتهمش quoi. يشدوا وهادوما ils sont un petit peu chers par rapport les gels nettoyants تاع les mains normales. علاش؟ parce que ils sont parfumés. Le parfum تاعهم ما يروحش on dirait un parfum. Et en dernier du site Ivancy. Voilà, j'ai reçu la palette de chez Sephora. Elle est magnifique. Donc il y a un petit miroir. Et avec les fards, comment ça se présente. Ils sont magnifiques, j'adore. Il y a des mats ou كاين هذا وهاد. Attendez, excusez-moi. كاين هذا واللي قدامه والتحتاني, ils sont irisés. Voilà, j'adore. Donc je tiens à remercier le site Ivancy et le site Octoly. Donc merci Andy et merci à la marque Sephora. دونك البنات هذه هي كانت لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون كانت عجبتكم. هذا ما راه حنا طيح لي كاع الماكياج اللي حطيته هنا ان شاء الله ما تبغوش تكسر. فبقى لي نقول لكم تهلاو بروحتكم في لي بارون تاعكم سورتو، وسمحوا لي الى هذا الفيديو فيها تشويش بزاف، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.